في الطابق السفلي من المعهد الملكي في لندن في صباح من صباحات أكتوبر من عام 1831 يقف رجل وحيد. أمامه على طاولة خشبية أنبوب أسطواني وحوله سلك نحاسي ملفوف بعناية، وعلى الطرف الآخر من الطاولة إبرة مقياس مغناطيسي ساكنة تماما لا تتحرك. ببطء يمسك بالمغناطيس يدخله في القرص الملفوف بالسلك. عيناه لا تنظران إلى يده بل إلى الإبرة في الطرف الآخر، وفجأة الإبرة تتحرك، تقفز من مكانها ثم تعود وتسكن. يخرج المغناطيس، الإبرة تقفز في الاتجاه المعاكس. يداه تبدأ بالارتجاف، ليس من البرد بل لأنه فهم ما حدث. في هذه اللحظة، في هذا الطابق السفلي الذي لا يعرف عنه أحد، ولد شيء لم يكن موجودا من قبل. ولدت القوة التي ستنير المدن وتحرك القطارات وتغير وجه الحضارة البشرية إلى الأبد. ولد المولد الكهربائي. هذا هو مايكل فاراداي، الرجل الذي وضع أساس المحرك الكهربائي والمولد الكهربائي والمحول الكهربائي، الرجل الذي اكتشف الحث الكهرومغناطيسي، القانون الذي تعمل عليه كل محطة كهرباء في العالم حتى هذه اللحظة، الرجل الذي اكتشف البنزين وأسال الغازات وفتح الباب أمام التبريد والتكييف الحديث. لكن كيف وصل فاراداي إلى كل هذه الاختراعات وهو لم يدخل الجامعة يوما؟ وكيف تحول من خادم يأكل في المطبخ مع الغلمان إلى الرجل الذي علق أينشتاين صورته على جدار مكتبه؟ وكيف صار واحدا من أعظم من عرفهم تاريخ العلم؟ لنعرف قصته علينا أن نعود 40 عاما للوراء إلى أزقة لندن الفقيرة، إلى بيت لا يكاد يجد قوت يومه، حيث ولد طفل لم يكن يملك شيئا إلا فضولا سينير العالم. في 22 من سبتمبر عام 1791 في حي فقير جنوب لندن يدعى نيوينغتون بيتس، ولد الطفل الثالث في أسرة يطاردها العوز. سموه مايكل فاراداي. كان أبوه جيمس حدادا قدم من الريف الإنجليزي باحثا عن العمل في المدينة الكبيرة، لكن جسده كان واهنا، تنهكه الأمراض فلا يقوى على العمل أياما وأسابيع، وحين لا يعمل الحداد لا يأكل بيته. أما الأم مارغريت فكانت امرأة بسيطة عملت خادمة قبل زواجها، تحمل من الهدوء والحكمة ما عوض الأسرة عن كثير مما حرمت منه. لم تكن الأسرة على حافة الفقر بل كانت في قلبه. يروي فاراداي نفسه وقد صار رجلا مشهورا، ذكرى ظلت محفورة فيه. أسبوع كامل لم يكن نصيبه من الطعام فيه إلا رغيفا واحدا، رغيف واحد ل7 أيام، كان يقطعه قطعا صغيرة ليمد به الأيام وبطنه خاوية. في بيت كهذا لم يكن هناك حديث عن المدارس ولا عن العلم، فالتعليم كان ترفا لا تملكه الأسرة. تعلم مايكل القراءة والكتابة وشيئا من الحساب في مدرسة بسيطة تابعة للكنيسة، ثم توقف. لم يعرف اللاتينية ولا الرياضيات التي كان العلماء يتخاطبون بها. كان من أفقر أبناء جيله حظا في التعليم في مدينة تعج بأبناء الأثرياء، لكن الأسرة على فقرها كانت تملك ما لا يشترى بالمال، إيمانا راسخا وترابطا دافئا. كان آل فاراداي ينتمون إلى طائفة مسيحية صغيرة متزهدة تعيش على البساطة وتنبذ التكالب على المال والمجد. هذه القيم، القناعة والصدق ونبذ الطمع، تسللت إلى أعماق مايكل، وستحدد يوما ما أعظم قراراته، حين يقف بين المجد والثروة من جهة ومبادئه من جهة أخرى. حين بلغ 13 لم يعد بوسعه أن يبقى عبئا على بيت لا يجد قوته. خرج ليعمل، وجد مكانه في متجر صغير لبيع الكتب وتجليدها، يملكه رجل فرنسي مهاجر اسمه جورج ريبو. بدأ مايكل صبيا يحمل الصحف من بيت إلى بيت، يطرق الأبواب في صباحات لندن الباردة، ثم يجمعها ليعيد توزيعها في اليوم التالي. عمل متواضع، أجره زهيد ومستقبل مسدود، لكن ذلك المتجر الصغير المكدس بالكتب الذي دخله الصبي ليكسب رغيفه كان يخبئ له بابا سريا إلى عالم لم يكن يحلم بوجوده. الكتب كانت في كل مكان، وكان عمل مايكل أن يجلدها لا أن يقرأها، لكن مايكل لم يستطع أن يمنع عينيه. الصفحات كانت مفتوحة أمامه لساعات وهو يرتبها ويقطعها ويطويها، وكلمات لم يخطط لقراءتها كانت تدخل إلى عقله واحدة تلو الأخرى. ثم جاء أول ما لفت انتباهه،
في الموسوعة البريطانية التي كان يجلدها قرأ مايكل مقالا طويلا عن الكهرباء. الكلمات كانت غامضة والمفاهيم كانت أكبر من مستواه، لكن شيئا فيها سحبه إلى الداخل ولم يتركه. الكهرباء قوة غير مرئية تسري في الأسلاك، تحرك الأشياء، تصنع شررا من لا شيء، لا أحد يفهمها تماما ولا أحد يعرف كيف يسخرها. ثم جاء الكتاب الذي غير كل شيء، كتاب اسمه محادثات في الكيمياء للكاتبة جين مارسي. كتاب بسيط كتب لغير المتخصصين، يشرح أساسيات الكيمياء بأسلوب واضح. مايكل قرأه ثم أعاد قراءته، ثم بدأ يعيد التجارب المذكورة فيه بأدوات بدائية يصنعها بنفسه، قنان زجاجية وأسلاك وحمض يشتريه من مال لا يملكه. الكيمياء أمسكت بعقله ولم تتركه، لكن فاراداي في هذه اللحظة ليس عالما، هو مجلد كتب لا يملك شيئا. ماذا يستطيع أن يفعل بهذا الشغف؟ أين يذهب به في عالم لا يسمح لأبناء الحدادين بدخول المختبرات؟ ثم في عام 1812 حدث ما لم يكن في الحسبان. أحد زبائن المحل، رجل يدعى ويليام دانس، لاحظ شغف هذا الشاب الفقير بالعلم، فأعطاه 4 تذاكر لحضور محاضرات في المعهد الملكي. ليس أي محاضرات، محاضرات هنفري ديفي، أعظم كيميائي في بريطانيا، الرجل الذي اكتشف عناصر كيميائية بأصابعه، ومايكل فاراداي ابن الحداد مجلد الكتب الذي لا يملك شيئا، سيجلس في القاعة ويستمع إلى ديفي وهو يتحدث. لكنه لن يكتفي بالاستماع، سيفعل شيئا لم يفعله أحد من قبل، شيئا سيغير مسار حياته بالكامل. مايكل حضر محاضرات ديفي ال4 وفعل شيئا غير عادي. لم يكتف بالاستماع، دون كل كلمة، رسم كل تجربة، ثم عاد إلى غرفته الصغيرة وأعاد كتابة كل شيء بخط أنيق، ورتب الملاحظات وجلدها في كتاب صغير بيده بالمهارة التي تعلمها طوال 7 سنوات في محل ريبو. 300 صفحة مكتوبة بعناية مذهلة. ثم فعل ما لا يفعله إلا من ليس لديه ما يخسره، أرسل هذا الكتاب إلى هنفري ديفي نفسه مع رسالة. الرسالة لم تكن طلب وظيفة، كانت صرخة. كتب فيها ما معناه: أريد أن أخدم العلم، أريد أن أترك التجارة وأدخل عالم العلم، لست غنيا ولا متعلما، لكنني مستعد لأفعل أي شيء. ديفي قرأ الرسالة ونظر في الكتاب المجلد، 300 صفحة من ملاحظات دقيقة بخط جميل من شخص لم يدخل جامعة قط. هذا ليس طلب وظيفة عادي، هذا شيء آخر. ذهب ديفي بالرسالة إلى صديقه ويليام بيبس مفتش نماذج المعهد الملكي وسأله: ماذا أفعل بهذا الشاب؟ فأجاب بيبس بلا اكتراث: وظفه ليغسل القوارير، إن كان يصلح لشيء سيفعلها فورا، وإن رفض فهو لا يصلح لشيء. لكن ديفي رفض هذه النصيحة، قال: لا، يجب أن نجربه بشيء أفضل من هذا. فكتب لفاراداي ردا لطيفا ونصحه في لقائهما أن يتمسك بحرفة التجليد مؤقتا، واعدا إياه بأن يمنحه أعمالا من المعهد الملكي ومن مختبره الخاص كلما أمكن. بعد أسابيع وقع حادث في مختبر ديفي، مادة شديدة الانفجار انفجرت في وجهه فأصابت عينيه وأضعفت بصره مؤقتا حتى عجز عن الكتابة بنفسه. تذكر ديفي الشاب صاحب الخط الجميل فاستدعاه ليعمل معه أياما معدودة، كاتبا مؤقتا لا أكثر، أيام قليلة فقط ثم انتهت. عاد فاراداي إلى عالم التجليد الكئيب لكنه لم يستسلم. كتب إلى ديفي مجددا يسأله إن كان هناك أي عمل دائم يمكن أن يوكل إليه، ولم يكن عليه أن ينتظر طويلا. بعد وقت قصير طرد أحد مساعدي المختبر في المعهد الملكي بسبب مشاجرة. شغرت الوظيفة فجأة، فأرسل ديفي إلى الفتى الفقير يسأله: هل تريد أن تعمل مساعدا كيميائيا في المعهد الملكي؟ في الأول من مارس عام 1813 دخل مايكل فاراداي المعهد الملكي، ليس كزائر هذه المرة، بل كمساعد مختبر بأجر أقل مما كان يتقاضاه كمجلد كتب. لم يهمه الأجر، الباب فتح، وهذا كل ما أراده. لكن ما ينتظره خلف هذا الباب لم يكن فقط المختبرات والتجارب، كان هناك شيء لم يتوقعه، شيء أقسى من الفقر وأمر من الجوع. بعد أشهر قليلة من تعيينه قرر ديفي أن يأخذ مايكل معه في رحلة علمية عبر أوروبا، فرنسا، سويسرا، إيطاليا، ألمانيا، رحلة ستستمر 18 شهرا وسيلتقي فيها ديفي بأعظم العقول العلمية في القارة.
بالنسبة لمايكل هذه فرصة لا تتكرر، سيرى مختبرات أوروبا، سيحضر تجارب لم يحلم بها، سيتعلم من أفضل العلماء في العالم. لكن الواقع كان مختلفا. جين ديفي زوجة همفري ديفي كانت سيدة من الطبقة الأرستقراطية. نظرت إلى مايكل فاراداي ورأت فيه ما هو عليه في نظرها: ابن حداد، خادم، لا شيء أكثر. أصرت على أن يأكل مع الخدم، أن يسير خلفهم لا بجانبهم، أن يفتح الأبواب ويحمل الحقائب. عاملته كخادم شخصي لا كمساعد علمي، وديفي لم يعترض. 18 شهرا من الإذلال اليومي. مايكل فاراداي الذي جاء ليتعلم العلم وجد نفسه ينظف الأحذية ويحمل الأمتعة ويقف في الزاوية بينما ديفي يتحدث مع العلماء. وصل به اليأس أحيانا إلى حافة ترك كل شيء والعودة وحيدا إلى وطنه، لكنه لم يفعل، بلع الإهانة وبقي، لأنه كان يعرف أن ما يتعلمه في هذه الرحلة حتى من زاوية الخدم لن يحصل عليه في أي مكان آخر. عادوا إلى لندن في عام 1815، ومايكل عاد إلى مختبره في الطابق السفلي من المعهد الملكي، لكنه لم يعد الشخص نفسه. الرحلة علمته شيئا لم يكن في الكتب، علمته أن العالم العلمي ليس مملكة العقل الصافي كما ظن. العالم العلمي فيه طبقية وغيرة وأنانية، وأناس يقاس فيهم البشر بنسبهم لا بعقولهم. لكن فاراداي كان يخبئ شيئا لم يعرفه ديفي ولا زوجته ولا أحد. كان يعمل في الليل وحده على تجاربه الخاصة، وما كان يعمل عليه لن يغضب ديفي فحسب، بل سيجعل التلميذ لأول مرة يقف في مصاف أستاذه إن لم يتجاوزه. لم يكن أحد يعرف ماذا كان يحدث بعد أن ينام المعهد الملكي. حين يطفأ آخر مصباح ويغادر آخر زائر، كان مايكل فاراداي يبقى في الطابق السفلي بين الجدران الحجرية الباردة وتحت ضوء مصباح زيتي، يجري تجارب لا يطلبها أحد، لا أوامر، لا تعليمات، لا أستاذ يقف فوق كتفه. للمرة الأولى منذ دخل هذا المبنى خادما كان يعمل من أجل فضوله هو. وفي عام 1816 نشر أول بحث علمي يحمل اسمه وحده. لم يكن اكتشافا يهز العالم، بل تحليلا كيميائيا بسيطا لعينة وصلت من توسكانا في إيطاليا، أرسلتها إحدى السيدات اللواتي تعرف إليهن خلال رحلته الأوروبية. لم يلتفت إليه أحد، لكن بالنسبة إلى فاراداي كان ذلك البحث أكثر من ورقة علمية. كان إعلان استقلال. لأول مرة يقف اسمه وحده بلا ظل ديفي، وبدأ يدرك حقيقة لم تعلمه إياها الكتب: العلم لا يمنحه أحد، بل ينتزع تجربة بعد أخرى. وفي عام 1818 انشغل بلغز جديد: كيف تتغير طبيعة الفولاذ إذا امتزجت به عناصر مختلفة. عمل مع عالم المعادن جيمس ستودارت سنوات طويلة، يذيب المعادن ويعيد تشكيلها في عمل بطيء لا يكافئ صاحبه بالنتائج السريعة، لكن الصبر كان من الأشياء القليلة التي امتلكها فاراداي بوفرة. ثم في عام 1820 خرج من مختبره باكتشاف مركبين كيميائيين جديدين: سداسي كلورو الإيثان ورباعي كلورو الإيثيلين، عبر استبدال ذرات الهيدروجين بالكلور في غاز بسيط. تفاعل لم يجربه أحد من قبل. كان إنجازا صغيرا في نظر العالم، لكن بالنسبة إليه كان دليلا آخر على أنه لم يعد يسير في طرق الآخرين، بل بدأ يشق طريقه بنفسه. وفي العام التالي تغير شيء آخر، ليس في المختبر بل في حياته. تزوج من سارة برنارد، الفتاة التي عرفها في كنيسته الصغيرة، والتي أحبت فيه الإنسان قبل أن يعرفه الناس عالما. لم يرزقا بأطفال، لكن سارة ستبقى رفيقة عمره لأكثر من 40 عاما، وستكون السكينة التي يعود إليها بعد كل تجربة فاشلة وبعد كل انتصار. وفي تلك السنة نفسها لم يتغير منزله فقط، بل تغير مكانه داخل المعهد الملكي أيضا. الخادم الذي كان يحمل الأدوات وينظف المختبرات أصبح مسؤولا عن إدارة المختبرات والإشراف على العمل العلمي فيها. ترقية لم تأتي بضجة، بل جاءت كما جاء كل شيء في حياة فاراداي، بهدوء. لم يكن أحد يدرك أن كل تلك الليالي وكل تلك التجارب التي بدت صغيرة وعادية لم تكن سوى تدريب طويل، حيث كان فاراداي يبني شيئا لا يرى وطريقة جديدة للتفكير. وحين جاء عام 1821 لم يكن يحتاج إلى اكتشاف جديد، احتاج فقط أن يلتقط ملاحظة واحدة، ملاحظة سيعجز العالم بعدها عن العودة كما كان.
في عام 1821 كان العالم العلمي يعيش حالة من الغليان، حيث قبل ذلك بعام واحد اكتشف الفيزيائي الدنماركي هانس كريستيان أورستيد شيئاً أربك العلماء جميعاً: تيار كهربائي يمر في سلك فيحرك إبرة بوصلة مغناطيسية بجواره. الكهرباء والمغناطيسية بينهما علاقة، لكن كيف ولماذا لم يكن أحد يعرف. وفجأة أصبح هذا اللغز شغل أوروبا العلمي كلها. أكبر العلماء بدأوا يتسابقون إلى الحل، وبينهم رجل يعمل في مختبر متواضع لا يحمل شهادة جامعية، مايكل فاراداي. وفي سبتمبر من ذلك العام نجح، وضع مغناطيسا داخل وعاء من الزئبق، ثم أسدل سلكا يلامس سطحه، وما إن مر التيار الكهربائي حتى بدأ السلك يدور حول المغناطيس، ثم استمر في الدوران مرة بعد أخرى. لأول مرة في التاريخ تحولت الكهرباء إلى حركة ميكانيكية مستمرة. كان الجهاز بسيطا وبدائيا إلى حد يثير الدهشة، لكنه كان أول محرك كهربائي في تاريخ البشرية. نشر فاراداي اكتشافه، والمرة هذه لم يستطع المجتمع العلمي أن يتجاهله. لكن أكثر من لفت انتباهه هذا الإنجاز كان همفري ديفي، ولم يكن انطباعه فخرا بل غضبا. كان ويليام هايد وولستون أحد أبرز علماء بريطانيا وصديقا مقربا لديفي، يعمل منذ فترة على فكرة قريبة، لكنه لم ينجح في تنفيذها. عندها اتهم ديفي فاراداي بأنه استولى على الفكرة. لم يكن الاتهام صحيحا. تشير الأدلة إلى أن فاراداي توصل إلى تصميمه بصورة مستقلة، وأن تجربته اختلفت جوهريا عما كان وولستون يحاول إنجازه. لكن المشكلة أن الاتهام صدر من أعظم كيميائي في بريطانيا. أما المتهم فلم يكن سوى مساعد سابق لا يحمل حتى شهادة جامعية، وكادت تلك الكلمات تدمر مستقبله قبل أن يبدأ. إلا أن وولستون نفسه رفض الاتهام، وأعلن أن عمل فاراداي مختلف، وانتهت الأزمة. لكنها لم تنهي ما كان يدور في قلب ديفي. بعد سنوات، عندما رشح فاراداي لعضوية الجمعية الملكية، أعرق مؤسسة علمية في بريطانيا، حاول ديفي، وكان رئيسها آنذاك، إقناع الأعضاء برفض ترشيحه، ولم ينجح. قبل فاراداي عضوا في الجمعية، ويقال إن ديفي كان الصوت الوحيد الذي صوت ضده. المعلم صوت ضد تلميذه. الرجل الذي فتح له باب المختبر حاول أن يغلق في وجهه باب المجد، وربما كان السبب مؤلما في بساطته. فحين يتفوق التلميذ، لا يحتمل بعض المعلمين رؤية صورتهم القديمة تتجاوزهم. لكن هذه لم تكن نهاية المحنة، فبعد الاكتشاف والاتهام والتبرئة والانتصار، سيدخل فاراداي فجأة في مرحلة لم يتوقعها أحد. كان من الطبيعي بعد اكتشاف الدوران الكهرومغناطيسي أن يواصل مايكل فاراداي صعوده، لكن ما حدث كان العكس تماما. بدل أن يعود إلى الكهرباء والمغناطيس، وجد نفسه أمام مهمة لا تشبه أحلامه في شيء. في عام 1825 كلفه همفري ديفي بالإشراف على مشروع طويل لتحسين الزجاج البصري المستخدم في التلسكوبات. لم يكن هذا ما أراده فاراداي، لكنه كان أمرا من أستاذه. وهكذا دخل مختبرا آخر، مختبرا لا أسلاك فيه ولا مغناطيسات ولا ألغاز كهربائية، بل أفران وزجاج منصهر ومحاولات لا تنتهي، شهر بعد شهر، ثم سنة بعد سنة، 4 سنوات كاملة. عمل خلالها بصبر مذهل، لكنه لم يصل إلى النتيجة التي كان المشروع يسعى إليها. ويرى بعض المؤرخين أن ديفي الذي لم يتقبل بسهولة صعود تلميذه، وجد في هذا المشروع وسيلة لإبعاده عن الميدان الذي بدأ يبرع فيه. ولا يوجد دليل قاطع على ذلك، لكن النتيجة كانت واحدة: ابتعد فاراداي عن السؤال الذي كان يطارده منذ سنوات، ومع ذلك لم يتوقف عقله عن الاكتشاف. فحتى قبل هذا المشروع بعامين، عام 1823، كان قد نجح في إسالة غاز الكلور، بعدما كان كثيرون يعتقدون أن ذلك مستحيل. وفي خضم عمله بالزجاج نفسه، عام 1825 اكتشف مركبا جديدا سيصبح لاحقا حجر أساس في الكيمياء العضوية: البنزين. حتى حين أبعد عن شغفه، ظل يفتح أبوابا جديدة للعلم، لكن قلبه لم يكن هناك. كان يعود مرة بعد أخرى إلى السؤال نفسه: إذا كانت الكهرباء تستطيع أن تنتج مغناطيسية، فهل تستطيع المغناطيسية أن تنتج كهرباء؟ ذلك السؤال لم يفارقه يوما،
وظل ينتظر اللحظة التي يستطيع فيها العودة إليه. وجاءت تلك اللحظة في عام 1829. توفي همفري ديفي، وبرحيله انتهى مشروع الزجاج، واستعاد فاراداي حريته العلمية. عاد إلى مختبره الصغير في الطابق السفلي، إلى الأسلاك والمغناطيسات، وإلى السؤال الذي رفض أن يموت. لم يحتج إلى سنوات طويلة، فبعد عامين فقط سيفتح باباً سيدخل منه العالم كله إلى عصر جديد. نعود الآن إلى حيث بدأنا. 29 من أغسطس عام 1831. فاراداي في الطابق السفلي، أمامه حلقة من الحديد اللين ملفوف عليها سلكان نحاسيان منفصلان. السلك الأول متصل ببطارية، السلك الثاني متصل بمقياس كهربائي. أغلق الدائرة الأولى، التيار سرى في السلك الأول، والمقياس المتصل بالسلك الثاني الذي لا يلمس السلك الأول ولا يتصل بأي بطارية تحرك لحظة واحدة، ثم سكن. فتح الدائرة، المقياس تحرك مرة أخرى في الاتجاه المعاكس. لم يكن خطأ، لم يكن وهما. التيار الكهربائي في السلك الأول خلق مجالا مغناطيسيا، والمجال المغناطيسي ولد تيارا كهربائيا في السلك الثاني، ليس تيارا مستمرا، بل في لحظة التغيير فقط، في لحظة بداية التيار وتوقفه. الحث الكهرومغناطيسي، المبدأ الذي سيبنى عليه كل مولد كهربائي في العالم، كل محطة طاقة، كل محرك، كل محول. الإضاءة في بيتك الآن، الشاشة التي تنظر إليها، الجهاز الذي تحمله، كلها ولدت في تلك اللحظة. فاراداي فهم ما فعله، فهمه بوضوح تام. فتح دفتره وكتب ما حدث بدقة، ثم أعاد التجربة، ثم أعادها بأشكال مختلفة. حرك مغناطيسا داخل ملف، ولد تيارا. حرك ملفا حول مغناطيس، ولد تيارا. كل تغيير في المجال المغناطيسي يولد كهرباء. في أسابيع بنى أول مولد كهربائي في التاريخ. قرص نحاسي يدور بين قطبي مغناطيس، والتيار يخرج من السلك. بسيط، بدائي، لكنه الجهاز الذي سيشعل العالم. والعجيب أن فاراداي لم يستخدم معادلة رياضية واحدة في كل هذا، لم يكتب رمزا واحدا. كان يفكر بالصور، بالخطوط، بخطوط القوة المغناطيسية التي تخيلها تخرج من المغناطيس وتنتشر في الفراغ. الرياضيون سخروا من طريقته، لكن طريقته هي التي أعطت العالم الكهرباء. بعد سنوات، عالم اسكتلندي شاب اسمه جيمس كلارك ماكسويل سيأخذ أفكار فاراداي ويحولها إلى معادلات رياضية، المعادلات الأربع الشهيرة التي تصف كل ظاهرة كهرومغناطيسية في الكون. ماكسويل نفسه قال إن فاراداي كان يرى الحقيقة التي لا يراها الرياضيون، يراها بعينيه قبل أن تكتب بالأرقام. بعد اكتشاف الحث الكهرومغناطيسي، أصبح فاراداي أشهر عالم في بريطانيا. المعهد الملكي الذي دخله كمساعد بأجر زهيد أصبح مملكته. محاضراته كانت تمتلئ حتى آخر مقعد. الناس كانوا يأتون لا ليتعلموا فقط، بل ليروا هذا الرجل الذي يحول العلم إلى سحر أمام أعينهم. واصل الاكتشافات، اكتشف قوانين التحليل الكهربائي، اكتشف تأثير المغناطيسية على الضوء، ما يعرف بتأثير فاراداي. صنع قفص فاراداي الذي يحمي ما بداخله من الكهرباء. أسس مفاهيم المجال الكهربائي والمغناطيسي التي ستصبح حجر الأساس في الفيزياء الحديثة. لكن الأهم مما اكتشفه هو ما رفضه. فقد عرض عليه لقب الفروسية، رفض. قال إنه يفضل أن يبقى مايكل فاراداي ولا شيء غير ذلك. عرضت عليه رئاسة الجمعية الملكية، المنصب الذي شغله نيوتن نفسه، مرتين، رفض في المرتين. عرضت عليه ثروات مقابل استشارات صناعية، أخذ بعضها بما يكفي للعيش ورفض الباقي. وحين اندلعت حرب القرم في خمسينيات القرن، طلبت منه الحكومة البريطانية أن تستعين بعبقريته في الكيمياء لتطوير أسلحة سامة تستخدم في المعارك. رفض رفضا قاطعا لأسباب أخلاقية ودينية. لم يكن مستعدا أن يحول علمه الذي أحبه لأنه يكشف جمال الكون إلى أداة لقتل البشر. يقال إن الملكة فيكتوريا عرضت عليه منزلا في هامبتون كورت وقبله، لكنه عاش فيه بزهد لم تعرفه جدران ذلك القصر من قبل. في سنواته الأخيرة الذاكرة تخلت عنه شيئا فشيئا. كان ينسى أسماء أصدقائه، ينسى تجاربه، ينسى اكتشافاته. الرجل الذي أعطى العالم الكهرباء كان يجلس في كرسيه في هامبتون كورت،
ينظر من النافذة ولا يتذكر ما فعله. في 25 من أغسطس عام 1867 توقف قلب مايكل فاراداي. كان في 75 من عمره. دفن في مقبرة هايغيت في لندن في قبر بسيط كما أراد، لا نصب مهيبة، لا تماثيل من ذهب، حجر عليه اسمه فقط، لا شيء أكثر. مايكل فاراداي لم يرث شيئا، لم يولد في بيت تفتح له الأبواب، لم يدخل جامعة، لم يملك مالا ولا لقبا ولا اسما يشفع له. كان العالم الذي ولد فيه محكما كالقفل، ابن حداد، يعمل بيديه ويموت بيديه ولا يسأل عنه أحد، لكنه قرأ كتابا لم يكن له، وحضر محاضرة لم تكن لطبقته، وكتب رسالة لم يكن يحق له أن يكتبها، وابتلع إهانة على مائدة طرد منها إلى المطبخ. ثم عمل 10 سنوات يسأل سؤالا لا يجيبه أحد، يجرب فيفشل فيعود. 10 سنوات في العتمة من أجل رعشة واحدة في إبرة. والدرس ليس في الاكتشاف، الدرس في الطريق إليه. فالعالم مليء بمن ولدوا وقد صفت لهم السلالم ومنحوا كل شيء، فبلغوا بالضبط ما كان متوقعا منهم. لكن التاريخ لا يحفظ أسماءهم، التاريخ يحفظ من لم يجد سلما أصلا، من صنع درجاته واحدة واحدة. ثم حين صار كل ما حرم منه في متناول يده، المجد والألقاب والثروة، ردها واحدة واحدة. رفض لقب الفارس، رفض رئاسة أعرق جمعية علمية في بلاده، رفض أن يصنع سلاحا يقتل الناس، ورفض أن يدفن بين الملوك. اختار قبرا بسيطا، فوضع له العالم لوحة إلى جوار نيوتن. والرجل الذي منع يوما من الجلوس إلى المائدة علقت صورته على جدار مكتب أينشتاين. مايكل فاراداي لم يمنح البشرية الكهرباء وحدها، منحها برهانا أن أعظم قوة في هذا الكون ليست تلك التي تسري في الأسلاك، بل إرادة إنسان رفض المكان الذي وضعه فيه العالم. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، كما يمكنك الاطلاع على جميع المصادر والمراجع المستخدمة في هذا الفيديو من الروابط الموجودة أسفل الوصف.